صفات حرف الخاء آخر الحروف الستة التي تخرج من الحلق. نتعرف على مخرجه ونطبق عليه الصفات ونتعلم كيف نستخرج الصفات بأنفسنا. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني أخواتي متابعينا الأفاضل على قناتكم تبسيط أحكام ورش، مرحبا بكم في حصة أخرى نظرية وتطبيقية من حصص مخارج وصفات الحروف. في كل حصة نتعرف على حرف، نتعرف على مخرجه ونطبق عليه الصفات ونتعلم كيف نستخرج الصفات بأنفسنا حتى نحفظ جميع الصفات ونطبقها على جميع الحروف إن شاء الله. إذن اليوم نتعرف على آخر حرف من الحروف الستة التي تخرج من الحلق. تعرفنا بداية، نراجع على أقصى الحلق، أبعد منطقة في الحلق يخرج منها الهمزة والهاء، ومن وسط الحلق العين والحاء، ومن أدنى الحلق يعني أقرب منطقة من الحلق تعرفنا على الغين، وقلنا يخرج من جذر اللسان. جذر اللسان يلتصق بالحنك اللحمي، إذن هو يخرج من أدنى الحلق، يخرج بالتقاء جذر اللسان مع الحنك اللحمي. بعده مباشرة يخرج حرف الخاء. إذن هذا مخرج الخاء وهذا مخرج الغين. عندما نقارن نتعرف بالضبط من أين يخرج كل حرف. إذن هذا جذر اللسان مع الحنك اللحمي، من هنا يخرج الغين، وبعده مباشرة يخرج حرف الخاء. وحرف الخاء هو موضوع دندنتنا في هذه الحصة. ما هي صفات الخاء الخمسة؟ أنا أخبركم بكل صفة وضدها، وأعرفكم على كل صفة ومعناها، وأنتم قولوا لنا ما هي الصفة التي يتصف بها الخاء. نبدأ على بركة الله بالاستعلاء والاستفال. تعلمون أن الاستعلاء هو التفخيم والاستفال هو الترقيق. إذن حرف الخاء، ما هي حروف الاستعلاء؟ أجد قذ خص ضغطين، قذ خو خص. إذن الخاء يوجد مع حروف الاستعلاء، إذن فهو من الحروف حروف الاستعلاء المفخمة، فنقول خاء ولا نقول خاء. خاء بالتفخيم، مثلا خالدين فيها، لا نقول خالدين. خالدين هذا خطأ نقول خالدين فيها. هذه أول صفة هي الاستعلاء والتفخيم. نمر إلى الصفة الثانية، هل هو من حروف الهمس أم من حروف الجهر؟ حروف الهمس يعني يجري معها النفس، وحروف الجهر لا يجري معها النفس. إذن الخاء هل هو من الهمس حرف مهموس أم حرف مجهور؟ هل يجري معه النفس إذا نطقته أخرج؟ هل تلاحظون أن فيه همسا، أن الهمس يجري، أن النفس يجري مع الخاء؟ ما حروف الهمس؟ فحثه شخص سكت، هل يوجد معها الخاء؟ فحثه شخص. إذن الخاء مع حروف الهمس فهو حرف مهموس يجري معه النفس. أخرج، يجري هواء كثير، جربوا بأنفسكم. أخرج. إذن لا بد أن أظهر هذه الصفة وإلا سيقلقل، فلا أقول أخرج هذا خطأ. أخرج، أدع الصفة تظهر جلية. هذه الصفة الثانية صفة الهمس. صفة ثالثة نبحث عنها ونستخرجها، هل هو من حروف ومن صفات الإطباق أم الانفتاح؟ ما معنى الإطباق؟ إطباق يعني اللسان كله، مقدمة اللسان ومؤخرة اللسان تصعد إلى الأعلى.
وتلتصق بالحنك الأعلى أو تكاد. وما هي حروف الإطباق؟ لنرى، لنتأكد هل الخاء من حروف الإطباق. حروف الإطباق 4: الطاء والصاد والضاد والظاء. إذن لا يوجد معها الخاء، فهو ليس من حروف الإطباق. اللسان لا يصعد كله، فقط مؤخرة اللسان تصعد لتنطق الخاء، أما مقدمة اللسان فتبقى في الأسفل، تبقى منفتحة بعيدة عن الحنك الأعلى، فهو من حروف الانفتاح كما تشاهدون في الصورة. مقدمة اللسان في الأسفل، وجدر اللسان أقصى اللسان هو الذي في الأعلى. يصعد جدر اللسان لينطق الخاء. خاء، أخرج، يخشى، يخشى. بقي أن نعرف صفة أخيرة، هل هو من حروف الإصمات البعيدة والصعبة في النطق، أم هو من حروف الإذلاق القريبة من الشفتين أو القريبة من طرف اللسان؟ إصمات معناها الحرف بعيد وصعب يحتاج تكلف. الإذلاق، حروف الإذلاق هي التي تخرج إما من الشفتين أو من طرف اللسان. فر، من، لب، هذه حروف الإذلاق. فر، من، لب، ليس معها حرف الخاء، إذن هو من حروف الإصمات. نعلم أنه مخرجه بعيد من الحلق، حروف الحلق كلها بعيدة، فقط هناك من هو بعيد أقصى الحلق، وهناك من هو من وسط الحلق، وهناك من هو من أدنى الحلق، وكلها هذه الحروف الستة حروف الحلق بعيدة، تحتاج تكلفا وتحتاج مجهودا. والصعوبة في الخاء تتجلى عندما نسمع صوت الشخير. هناك من لا يعرف كيف يفخمه الخاء، وهناك من لا يعرف كيف يبين صفة الهمس وصفة الرخاوة، فيضغط بقوة على مخرج الخاء فيسمع صوت خشن، أخرج. هذا خطأ. لا أضغط لا أضغط بقوة، ولكن أضغط بشكل خفيف، لأبين التفخيم. اللسان يرجع إلى الوراء، فستعلو مؤخرة اللسان فيتحقق استعلاء الخاء. لاحظوا حركة الفم تبين التفخيم. هذا التفخيم. الرخاوة والهمس يعني جريان النفس وجريان الصوت لم نستخرج بعد جريان الصوت لم نستخرج بعد الرخاوة، نسينا صفة من الصفات. هل هو من حروف الرخاوة التي يجري معها الصوت هذه المرة، أم هو من حروف الشدة التي ينحبس معها الصوت؟ حروف الشدة ما هي؟ حروف الشدة أجد، قطن، بكت، ليس معها الخاء، إذن هو ليس من حروف الشدة، بل هو من حروف الرخاوة، يجري الصوت، يبقى الصوت مسموعا لا ينحبس. والصعوبة كما قلنا عندما نضغط ضغطا قويا يسمع صوت خشن. إذن الحل لكي لا يسمع الصوت الخشن لا أضغط بقوة، أتدرب على التفخيم، وأتدرب على الهمس، وأتدرب على الرخاوة، وأتكلف لأنه من حروف الإصمات، ولكن بضغطة خفيفة. وتدريب وصبر. أخرج، يخشى، يخشى. تدريبا موفقا إلى حصة أخرى وحرف آخر نتدرب عليه ونتعلم كيف نستخرجه. إلى ذلكم الحين دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.